هذه عندها أكثر من 60 سنة ديال الوالد الله يرحمه، وبغيت باش هاد اللحظة هادي هي ديما معايا، ولأني بغيت باش هاد اللحظة spéciale بالنسبة ليا، بغيت باش الروح ديالو الله يرحمه تكون معايا في لحظة مهمة بالنسبة ليا كذلك. فهذا السر ديال الطاقية. بالنسبة للجمهور المغربي، فنتمنى من الله أننا كنا عند حسن الظن ديالو. شكرا لهم للمساندة ديالهم والدعم ديالهم، شكرا لهم للدعوات ديالهم. كنا عارفين بأنهم أكيد كيشوفوا مقابلات وكيتفاعلوا وقلبهم كله معنا، فكنا واخدين هذه القضية حتى هي بعين الاعتبار، وكانت une motivation de plus لينا. وأخيرا ما نختم كذلك بالشكر لكم مرة أخرى، الصحافة، اللي عملتوا بواحد العناء كبير، وتنتوما تنقلتوا من دولة لدولة باش ديروا تغطية، وكنتوا واحد السند كبير ودعم كبير لينا، فشكرا لكم.